مشاهدينا بنصب عليكم من جديد، وبدنا ننتقل اكيد للفقره الثابته اللي معنا، فقره التغذيه مع اخصائيه التغذيه العلاجيه رند الديسي. صباح الخير رند. صباح الورد أليكس، كيفك؟ يعطيك الف عافيه. الله يعافيكي، تسلمي. موضوع اكيد مهم كالعاده زي ما عودتينا، شو موضوعنا لليوم؟ اليوم بدنا نحكي عن علاج الحلق، خصوصا للاشخاص اللي عم تعاني من السعله بهذا الفصل. تمام، إذا أكيد رح نترك الهواء معك لكل المشاهدين حتى يستفيدوا من النصائح اللي دائما بتزوديهم فيها. شكرا لك أليكس، وصباحك سعيد دائما، واكيد صباح سعيد لجميع المشاهدين، واهلا وسهلا فيكم بفقره التغذيه. معي انا اخصائيه التغذيه العلاجيه رند الديسي. طبعا الطقس عم يتغير، عم نفوت على شهر 2، عم تتغير بشكل كبير درجات الحرارة وبهذا الشكل عم بتأدي إنه الأشخاص يكون عندهم سعلة وعندهم مشاكل بالحلق. عشان هيك اليوم رح نحكي عن حلول سهلة وسريعة ممكن نعملها بالبيت لحتى هاي الأشخاص تتخلص من هاي السعلة بفصل الشتاء، وأكيد أنا أولهم لازم أتبع هاي الحلول لحتى نتخلص من هاي السعلة الناشفة اللي عم تنجم عن أكيد تغيرات فظيعة بالطقس، وعم بيكون الطقس ناشف كتير بالنسبة للفترات اللي قبل. طبعا بسبب عدم الشتاء الاشخاص عم تمرض بشكل اكبر، وطبعا تغير الطقس عم بياثر عليهم، وما عندي دائما الا الحلول انه انا الجا الى الصيدليه واخذ دواء معين للسعله، ولكن اللي ما بنعرفه انه ادويه السعله بالعاده بتزيد من السعله لحتى تنظف الرئتين، ولكن نحن بدنا نحكي عنه اليوم اللي هي الحلول الغذائيه، وكيف ممكن غذائك هو يكون دوائك بدل ما انه نحن نلجا للادويه. خلينا نشوف كيف ممكن نلجا لمواد وعناصر طبيعيه رح تساعدني اكيد اني اتخلص من السعله بشكل كبير واعالجها جذريا. طبعا اليوم رح نحكي عن اول معلومه ولكل الاشخاص بحبوا يستهلكوها اللي هو الليمون. طبعا الليمون بشكل عامل اساسي في انه نحن نتخلص من مشاكل السعله، وطبعا بشكل كمان عامل اساسي انه نحن نتخلص من التهابات الحلق. الليمون بهدي من التهاب الحلق وطبعا اكيد الامه، وما ننسى انه نحن ممكن نتناوله بعده طرق. ممكن ناخده كعصير الليمون الدافئ، ولكن لازم ننتبه لشغله صغيره، ان نحن لما نغلي الليمون نفقده قيمته الفيتامين سي، فلازم نحن نعرف انه ممكن نحن نغلي الليمون على درجه حراره واطيه جدا ما يوصل للغليان، ولكن نحن نسخنه بشكل خفيف لحتى نحد من تكسر الفيتامين سي اللي اكيد بيتكسر بسبب الحراره. ما ننسى انه كمان ممكن نضيف له معلقه صغيره من العسل لحتى نحسن من الطعم ونقلل اكيد من نسبه الحديه تبعت الليمون، وكمان نستفيد من فوائد العسل اكيد بتطريه الحلق، واكيد بنفس الوقت انه نحد من انه يكون عندي نشفان كثير كبير. ممكن ايضا الغرغره باستخدام الليمون كمان بيساعد على التخلص من البكتيريا اللي موجوده بالعاده عندي على التونسلز او عندي على الحلق. طبعا في دراسه جديده عم تحكي عن خل التفاح وبتثبت فوائده للاشخاص اللي كمان بتعاني من التهاب الحلق. بيحتوي اكيد خل التفاح على مواد مضاده للبكتيريا، هاي المواد المضاده للبكتيريا بتساعد على علاج الحلق بشكل كتير كبير، فخلينا ننتبه انه كمان ممكن انه نحن نستخدم خل التفاح كطريقه جذريه لانه نحن نعالج البكتيريا الموجوده عندي بالحلق، واكيد نقلل من النسب اللي فيها. ممكن انه نحن نضيف معلقه من خل التفاح ومعلقه من عصير الليمون كمان مع العسل. خلينا ننتبه انه نحن ما ناخذ الخل على معده فاضيه لانه بياثر على تكوين المعده وبياثر قديش نسبه الحرقه اللي ممكن تصيب الاشخاص، ولكن خلينا ناخذها مع الشراب اللي نحن حكينا عنه الليمون مع العسل الدافئ، نزيد عليه معلقه خل، ممكن انه يكون لها فوائد كثير كبيره. الدراسه لسه جاريه وما اكدوا النتائج بعد، ولكن ممكن انها تكون حل جذري ورئيسي للتخلص من البكتيريا اللي اكيد بتسبب التهابات الحلق. اما بالنسبه طبعا للاشخاص اللي بتحب القرفه، القرفه اكيد بتعطينا الدفء بفصل الشتاء، وهي ممكن تكون كمان احد الاسباب الرئيسيه اللي نحن نتخلص من السعله، وبنفس الوقت تستخدم بعلاج التهاب الحلق اللي اكيد بيكون مصاحب للبرد والانفلونزا. ممكن تضيف معلقه صغيره من القرفه لمعلقه من الفلفل الاسود ونخلطهم بكوب ماء دافئ، نستهلكه على شكل مرتين باليوم، رح يعطيني فوائد كثير كبيره اكثر من ما انه نحن ناخذ بس القرفه لحالها. اكيد اضافه الليمون او اضافه العسل على القرفه كمان بضيف من فوائدها الصحيه لاجسامنا، واكيد بقلل من نسب وخطوره الالتهاب اللي ممكن يصيبنا بهذا الفصل.
ما ننسى انه طبعا الثوم نحن دائما نحكي عنه واستخداماته العلاجيه في تخفيض نسبه ضغط الدم، وما ننسى انه دائما كمان بنحكي عنه بتخفيض نسبه الكوليسترول السيء بالدم، ولكن كمان له فوائد كبيره على الحلق والتهابات الحلق. من استخدامات الثوم العلاجيه يستخدم كمضاد للبكتيريا، اكيد بيساعد جميع الاشخاص وبطهر، عشان هيك بيساعد على علاج التهابات الحلق. طبعا اذا كنا ما بنحب مضاء الثوم ممكن انه نضيف للثوم زيت الثوم او لربع كوب من الماء ونستهلكه، اكيد رح يكون عنده نفس الفوائد. فاذا بدل ما نحن ناخذ حبتين من الثوم او فصين من الثوم، ممكن انه نحن نستبدلهم بربع كوب من الماء مع معلقه صغيره من زيت الثوم، واكيد نستهلكها بشكل يومي. أما كمان للأشخاص اللي كمان حابة تتخلص من السعلة الناشفة بدون الالتهاب على شكل رئيسي، للمدخنين خاصة اللي عم يدخنوا نسب كتير عالية من الدخان باليوم، وأكيد هذا بيأثر على الحلق وعندهم على السعلة، ورق الغار كمان ممكن يكون مفيد بشكل كتير كبير. ممكن إن احنا ناخذ 3 ل 5 ورقات غار، بنغليهم بنحط مي لحتى تغلي، وبنحط الورق في المي، بنتركه لمدة 2 أو 3 ساعات، وممكن بعدين نستهلكه. رح نشوف إنه جميع الأشخاص المدخنين اللي دائما عندهم سعلة مستمرة رح يتخلصوا منها بشكل كتير كبير. كتير أشخاص جربت هاي الوصفة وزبطت معهم، وإن شاء الله أنتم كمان تكونوا مجربينها وكمان تزبط معكم وتستفيدوا من المعلومات التغذوية. أكيد خلينا دائما ننتبه لشغلة مهمة، إنه ممكن غذائنا يكون هو مصدر الدواء لنا، ومش بالضروري دائما إنه نحن نلجأ للأدوية الكيماوية لحتى نعالج أي نوع من المرض عندي. إن شاء الله كلكم تضلوا بصحة منيحة، وأكيد رح أكون معاكم يوم الخميس لنحكي بمعلومات تغذوية جديدة، ونرجع لزميلتي أليكس لحتى نكمل برنامج يوم جديد. أكيد صباحك سعيد أليكس. يسعد صباحك رند مرة ثانية، أكيد بنتمنى لك بقية يوم تكون كتير حلوة، وكمان أنتم مشاهدينا رح نروح لفاصل قصير ومن بعدها رح نستكمل فقرات يوم جديد. خليكم معنا.